السلام عليكم. بارك الله على سي بن سعيد، واحد من المخادمين ديال النادي. واش كاين السي بن سعيد؟ خويا، شنو غادي نقول لك؟ الحمد لله، في الطيارة جينا بخير، كلشي كان بخير. دخلنا حنا خويا للطيران، دخلنا للمطار ومعامله غير لائقة بالبث، وسمحوا فينا ما كاسي. كل ساعة تيجي واحد يعاود يباتوا يدخل. هنا ولا ما عرفتش. لا، ما عرفت. نخلصوا l'hôtel، نخلصوا المسائل تاعنا كاملة باش نمشيو l'hôtel ونرتاحوا وندوشوا. احنا جالسين نتسناو هنا، ما عارفينش. والله la CAF ما تحرك حتى واحد ما يتحرك. la CAF، المعلومه، راه ما خلاهمش يدخلوا من برا. ايوا la CAF من برا، وحنا جينا وهما يجوا عندنا المغرب، يجوا عندنا البركان، ما كنتش المعاملة اللي كنا لهم، حطيناهم فوق راسنا. يا ساتر. سي الزعام. اه سي تلاغي. بان لي سمحوا فيكم هنا في المطار. لا، سمحوا فينا بزاف، سمحوا فينا بزاف. الحمد لله، زعما الفريق ديالنا وفر الطائره، كانت الرحلة مريحه، كلشي، وصلنا حتى لهنايا. كرفسوا. تكرفسوا تقريبا واحد الساعة ولا ساعة واكثر. مازال حنا جالسين، اللاعبين ديالنا اللي وصلوا مازال حتى هما جالسين. ما عارفينش دابا كاع واش ما واقع. عارفين كاع واش وقع كاع. حاليا مازال حتى شي حاجة ما كيقول لك باينه. بان ال système معطل. ما يمكنش ال système معطل حتى لهاد الدرجة هذه، واخا يبقى يكون خدام بال connexion ديال القديمة كاع كل فات الامور. دابا ما فات حتى واحد. هذه دابا المشكل. ما فات حتى شي واحد. هذه يا ربي تسمح لي، وقيله عن عمد، عن عمد، مقصوده. لا، باينة باينه. بداو يلعبوا الماتش من دابا. هذه هي. هذه بغاو ياثروا على اللاعبين ديالنا، ولكن الحمد لله اللاعبين ديالنا الثقة كاينه والتفاؤل موجود، ولكن هذا الشيء غير منطقي. كاين تقريبا في المطار كامل كاين ثلاثة ديال الموظفين واقيلا اللي شفنا، كاين واحد عند ديال الديوانه، وواحد راه واقف كيطبع بال passeport. كل مرة واخا واش كيحيد يدير؟ ما ما عنده ما يدير. ما نساوش انا نهضروا على نهائي، انا نهضروا على نهائي، راه حشومه وعار. شكون كانت المقابلة في الدوري ونميكوا عليها، والنهائي يا عباد الله. النهائي بهذه الطريقة هذه، ولا CAF ما كايناش. الطريقة وبغيتو تسوقوا ولا CAF ما كايناش. ولا CAF ما كايناش. النهائي بهذه الطريقة حشومه، والله الا حشومه. سيدي محمد، الله يسلمك يا سيدي، الله يسلمك. الابتسامه، واخا يشدوا هنا 10 سوايع. متفائل. اللهم ابتسامة بعدا. الله يسهلك. باش نخفوا على راسنا بعدا على الاخر. وللاسف السي بيريك زمان. السفر كان هائل، معاملة زينه، الطائرة خطوط الملكية المغربيه، ولكن ملي جينا هنا احنا كنعانيو بكل صدق. للاسف. يعني للاسف نتمناو شي حل في الساعة وصافي. ان شاء الله، شكرا. يلا شكرا، بارك الله فيك.